ويحاول الاتحاد الجزائري لكرة القدم بإيعاز من السلطات استمالة أصوات أعضاء المكتب التنفيذي للكونفدرالية الإفريقية الكاف لكرة القدم، مستغلة تواجدهم بالجزائر على شرف بطولة كأس إفريقيا للمحليين الشان. وتحاول الجزائر بكل قوة الترويج لملف ترشيحها لاحتضان كأس إفريقيا 2025 عبر الحديث بشكل متواصل عن استعداد الجزائر لاحتضان كان. إعادة النظر في علاقاته مع البرلمان الأوروبي وإخضاعها لتقييم شامل لاتخاذ القرارات المناسبة والحازمة. تبليغ رئاسة البرلمان الأوروبي بمحضر هذه الجلسة، تبليغ رئاسة البرلمان الأوروبي بمضمون هذا البلاغ والقرارات التي ستتخذ لاحقا. ولكن في نفس الوقت احنا كمغاربة مسؤولين، ما تنتسناوش واحد يعطينا الدروس، ولكن احنا مسؤولين على أوضاعنا الداخلية. احنا كحزب اشتراكي موحد تقدمنا بمقترح مشروع قانون من اجل العفو العام. احنا محتاجين اليوم الى انفراج باش نعيدوا الثقه، باش نجمعوا اللحمه الوطنيه، باش نخدموا بلادنا ونمشيو بها للتقدم. اليوم احنا في حاجه الى الافراج على المعتقلين ديال الريف، والى رفع التضييق على الصحافه المغربيه والراي وحريه التعبير. هادشي كله خصو يتدار. راه المشكل فين كاين؟ غادي نقول شي حاجه تنوض عليا حتى الصداع. تقدر تهضر دابا اللي كاين في هذه البلاد. شنو هو المشكل اللي كاين في هذه البلاد؟ كلشي كينتقدك، كل واحد ينتقد. شو عندنا كينتقدك تقول لك علاش نتقدتيني؟ سجلت أسعار عدد من المواد الغذائية لا سيما الخضروات واللحوم والبيض ارتفاعا ملحوظا خلال الأيام الأخيرة، وارتفعت أسعار اللحوم الحمراء إلى أزيد من 100 درهم للكيلوغرام الواحد، وارتفعت أسعار البيض لتقترب من درهم ونصف، بينما اقتربت أسعار الدواجن من 20 درهم للكيلوغرام. بات الدولي والمغربي سفيان أمرابط متوسط ميدان نادي فيورنتينا الإيطالي لكرة القدم على رادار برشلونة الإسباني للتعاقد معه بداية من فترة الانتقالات الشتوية الحالية بعد تألقه اللافت مع أسود الأطلس في النسخة الماضية من نهائية كأس العالم بقطر. صاحبة مواقف، شنو هو أكثر موقف أنت فخورة به؟ هزيت باليزتي ومشيت للمونديال وخليت خدمتي. جاوني دي دات اللي فيهم الفلوس. شي واحد اخر غيفضل الفلوس على انه يمشي يخسر 80% المغاربه خلاو خدمتهم ومشاو. 80% المغاربه فرق انه انت كتخدم شهريا وغتخلص، وكاين فرق انك تخلي خدمه بالملايين. الموسم الخامس هو هذيك اللحمه اللي غادي تكمل الصوره الكامله والشامله لعائله سلامات كعائله مغربيه، عائله تنتمي للمدينه القديمه بالدار البيضاء، اللي عائله بحال اغلب العائلات المغربيه اللي عندها مجموعه الاحلام، مجموعه الامال، تعيش مجموعه المشاكل، تتعاني مجموعه الاحداث. دونك هذا الموسم الخامس غادي يكون ان شاء الله هو الموسم الاخير النهائي اللي غادي يختم الاحداث اللي بديناها من الموسم الاول.